يعد الفتح الإسلامي لشمال إفريقيا من أعظم الإنجازات التي قام بها القادة المسلمون في العصر الأموي، حيث امتد تأثيره إلى عمق الثقافة والتاريخ في المنطقة. كان من أبرز القادة الذين تولوا هذا الفتح، وقد اشتهر بأسلوبه الفريد في مواجهة الصعوبات والتحديات الجغرافية. بفضل استراتيجياته العسكرية المحكمة وشجاعته، تمكن عقبة من تأسيس قواعد إسلامية مهمة ونشر الإسلام في أرجاء واسعة من شمال إفريقيا. في هذا الفيديو سنستعرض استراتيجية عقبة العسكرية، قيادته الحكيمة، وطريقته في التغلب على التحديات، مدعومة بالأدلة التاريخية. قبل بدء الفتح الإسلامي، كانت شمال إفريقيا تحت سيطرة الإمبراطورية البيزنطية الأمازيغ، ومع انتشار الظلم والضرائب الباهظة من قبل البيزنطيين، رأى السكان المحليون في الفتح الإسلامي فرصة للتحرر وإقامة العدالة. وبهذا المناخ، في خضم هذا الجو، برزت قوة جديدة مدفوعة برسالة الإسلام وبقيادة قائد ذي رؤية ثاقبة يدعى عقبة بن نافع، الذي كان له دور كبير في تغيير مسار التاريخ. ولد عقبة في مكة في أوائل القرن السابع الميلادي، وكان من صحابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وقائدا عسكريا ماهرا معروفا بشجاعته وحكمته. كان وصول عقبة إذانا ببدء فصل جديد في تاريخ المنطقة، فصل سيترك بصمة لا تمحى على شعبها وثقافتها، ويغير وجه شمال إفريقيا إلى الأبد. لم يكن عقبة بن نافع مجرد قائد عسكري فحسب، بل كان قائدا ذا رؤية ثاقبة مدفوعا بإيمان راسخ وعزيمة لا تلين. وولد عقبة في قبيلة قريش المرموقة في مكة المكرمة، التي كانت مركزا تجاريا وثقافيا هاما، وتعرض لمبادئ الدين الجديد منذ صغره، حيث تعلم القيم والمبادئ الإسلامية. أصبح من أوائل أتباع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وكان له دور بارز في نشر الرسالة. واحتضن الإسلام ورسالته في الوحدة والخضوع لله، مما جعله قدوة للآخرين. وسرعان ما برزت براعة عقبة العسكرية، حيث أظهر مهارات قيادية فذة، وترقى في صفوف الجيش الإسلامي. كان يؤمن بقوة الإقناع والتفاهم، وكان يعامل السكان المحليين باحترام وتقدير، ويعرض عليهم الاختيار بين اعتناق الإسلام أو الاحتفاظ بمعتقداتهم الدينية في ظل الحكم الإسلامي. وقد مهد هذا النهج الحكيم إلى جانب انتصاراته العسكرية الطريق أمام الانتشار السريع للإسلام في جميع أنحاء شمال إفريقيا، مما غير مجرى التاريخ. تمثلت عبقرية عقبة بن نافع العسكرية في قدرته على تكييف استراتيجياته مع التضاريس المتنوعة والطبيعة غير المتوقعة للحرب في شمال إفريقيا، حيث كانت التضاريس تتغير باستمرار. لقد أدرك أن النصر لا يعتمد على القوة الغاشمة فحسب، بل يعتمد أيضا على الدهاء وخفة الحركة والفهم العميق لعدوه، مما جعله قائدا فذا. تميزت حملات عقبة بالتحركات السريعة والهجمات المفاجئة والوعي التام بالأهمية الاستراتيجية للإمدادات وخطوط الإمداد، مما ساعده على تحقيق انتصارات حاسمة. كانت إحدى أكثر تكتيكات عقبة فعالية هي استخدام وحدات سلاح الفرسان المتنقلة، التي كانت تتميز بالسرعة والمرونة. كان بإمكان هؤلاء الفرسان المدربين تدريبا عاليا والمسلحين بالحراب والسيوف قطع مسافات شاسعة بسرعة، مما سمح عقبة بمناورة خصومه وضربهم في نقاط ضعفهم، مما أربك العدو. كما أدرك أهمية تأمين المواقع الاستراتيجية الرئيسية مثل الواحات والممرات الجبلية للسيطرة على طرق التجارة والحد من تحركات العدو، مما عزز من قوته. لم تكن عقبة راجعة إلى براعته العسكرية فحسب، بل كان أيضا سيدا في الحرب النفسية، حيث كان يستخدم التكتيكات النفسية لإضعاف معنويات العدو. شكلت التضاريس الشاسعة والقاسية لشمال إفريقيا تحديات كبيرة أمام جيش عقبة،
من رمال الصحراء الكبرى الحارقة إلى قمم جبال الأطلس الوعرة، بدت الأرض نفسها وكأنها تتآمر ضد الغزو. ومع ذلك حول عقبة هذه التحديات إلى فرص، مستخدما معرفته بالبيئة لصالحه. ففي الصحراء الكبرى المقفرة اعتمد عقبة على قدرة تحمل مرشدي البربر ومهاراتهم في الملاحة. قاد هؤلاء البدو الرحل المعتادون على الظروف القاسية جيشه عبر الكثبان الرملية الغادرة وتنقل باستخدام النجوم. شكلت جبال الأطلس بقممها الشاهقة ومراتها الضيقة نوعا مختلفا من التحدي. من خلال اتقانه للأرض تمكن عقبة من التغلب على العقبات التي اعترضت طريقه ومواصلة تقدمه الذي لا هوادة فيه. معركة تهودة صدام الحضارات. تعد معركة تهودة التي دارت رحاها عام سبتمبر 83 ميلادية بالقرب من جبال الأوراس لحظة محورية في غزو عقبة بن نافع لشمال إفريقيا. كان الجيش البيزنطي بقيادة الملك كسيلة الأوراسي وبدعم من حلفاء البربر يفوق قوات عقبة عددا، ومع ذلك اختار عقبة الخبير الاستراتيجي ساحة معركته بعناية. استدرج البيزنطيين إلى وادي ضيق، مما أدى إلى إبطال ميزتهم العددية وإجبارهم على القتال وفقا لشروطه. انقلبت الموازين عندما قاد عقبة في مناورة جريئة هجوما لسلاح الفرسان اخترق خطوط البيزنطيين، مما أدى إلى إحداث حالة من الفوضى في صفوف جيشهم، وتم سحق القوات البيزنطية التي أصابتها حالة من الإحباط وفقدت قائدها. إرث عقبة بذور تحول دائم. يمتد إرث عقبة بن نافع إلى ما هو أبعد من فتوحاته العسكرية. لم يكن مجرد فاتحا، بل كان بانيا وقائدا ذا رؤية ثاقبة وضع أسس الوجود الإسلامي الدائم في شمال إفريقيا. فتحت حملاته الباب أمام انتشار الإسلام، مما أدى إلى تحويل المشهد الديني والثقافي للمنطقة. شجع على بناء المساجد والمدارس الإسلامية ونشر تعاليم الإسلام وتعزيز الشعور بالانتماء بين السكان الجدد الذين اعتنقوا الإسلام. وأسس المدن وأبرزها القيروان في تونس الحالية التي أصبحت مراكز للعلم والثقافة الإسلامية. وقد ساعد احترام عقبة لعادات البربر واستعداده لدمجهم في جيشه وإدارته في تمهيد الطريق أمام اعتناقات واسعة النطاق. انتشار الإسلام. شمال إفريقيا تعتنق دينا جديدا. شكل وصول الإسلام إلى شمال إفريقيا بقيادة عقبة بن نافع نقطة تحول في تاريخ المنطقة. لقد تردد صدى الإسلام برسالة التوحيد والمساواة والعدالة الاجتماعية لدى العديد من سكان شمال إفريقيا الذين عانوا طويلا من الحكم القمعي للإمبراطوريات البعيدة وتشرذم مجتمعاتهم. كما لعب التجار الذين كانوا يسافرون على طول طرق التجارة القائمة دورا حاسما في نشر الدين الجديد، حاملين معهم ليس فقط البضائع بل الأفكار والمعتقدات أيضا. ووفر إنشاء المساجد والمدارس الإسلامية مراكز للتعلم وبناء المجتمع، مما عزز من وجود الإسلام في مجتمع شمال إفريقيا. نسيج من الثقافات. التأثير الدائم على شمال إفريقيا. لم يؤدي الغزو الإسلامي لشمال إفريقيا بقيادة عقبة بن نافع إلى محو الثقافات الموجودة، بل أدى إلى بدء عملية من التبادل الثقافي والاندماج لا تزال مستمرة حتى يومنا هذا. امتزجت اللغة العربية والفن والعمارة والأدب العربي مع تقاليد البربر الأصلية، مما أدى إلى إنشاء نسيج ثقافي غني وحيوي. وأصبحت اللغة العربية التي جلبها الفاتحون لغة الإدارة والعلوم والتجارة، تاركة بصمة دائمة على لهجات شمال إفريقيا. ازدهرت العلوم الإسلامية حيث جذبت مراكز التعلم مثل فاس وتومبوكتو علماء من جميع أنحاء العالم الإسلامي. خاتمة. رؤية عقبة عالم تحول. كان غزو عقبة بن نافع لشمال إفريقيا أكثر من مجرد حملة عسكرية. لقد كان حدثاً تحويلياً أعاد تشكيل المشهد الديني والثقافي والسياسي للمنطقة. لا يكمن إرث عقبة في إنجازاته العسكرية فحسب،
بل يكمن أيضا في رؤيته لشمال إفريقيا موحدا تحت راية الإسلام. مهدت حملاته الطريق أمام انتشار الإسلام، حاملة معها أفكارا ومعتقدات وأساليب حياة جديدة. أدى اندماج الثقافتين العربية والأمازيغية إلى خلق هوية مميزة لشمال إفريقيا، غنية بالتقاليد والتاريخ. لا يزال اسمه يتردد صداه في جميع أنحاء شمال إفريقيا، رمزاً للشجاعة والقيادة والإرث الدائم للغزو الإسلامي.